هنفتح اللايت، اكسبوجر تبقى بزيرو زي ما هي، كونتراست -26. الهايلايتس هنخليها -61. الشادوز هنخليها 61 موجب. لايتس هنخليها -100. البلاكس هنخليها -29. نيجي بعد كده الكيرف انا واخدها كوبي تمام. كل اللي عليك هتاخد سكرين شوت وتطبقها بنفس البوينتس اللي هنعملها بالظبط. بعدين هندوس دن. نيجي بعد كده ننزل الوايت بالانس. التمب هنا هنخليها موجب 28 والتنت موجب 2. الفيبرانس هنا هنخليها موجب 50 والساتوريشن زي ما هي. بعدين هنخش على الميكس كولر. نجيب هنا الريد هنخلي الهيو هنا موجب 26. الساتوريشن 14 واللومينانس هنخليها بالزيرو. نيجي للأورنج الهيو هنا هتبقى بزيرو زي ما هي. نيجي للساتوريشن -51. وبعدين نروح لليالو أو الأصفر ونخلي الهيو هنا -60 والساتوريشن نخليها -100. لومينانس نخليها موجب 18. نيجي للجرين نخلي الهيو هنا -28 والساتوريشن هنخليها -100 واللومينانس هنخليها -50. نيجي للأكوا هنخلي الهيو هنا -55. الساتوريشن -100 واللومينانس هنا -31. نيجي للبلو الهيو خليها -72. الساتوريشن هنخليها -100. لومينانس هنخليها موجب 24. بس اجي هنا نخلي الساتوريشن 100 وندوس دن. نيجي بعد كده الافكتس وبعدين هنجيب التكستشر هنخليها موجب 16 والكلاريتي هنا نخليها موجب 12. كلاريتي نخليها موجب 12 وبعدين موجب 25.
وبعدين ننزل تحت نجيب الجرين اماونت نخليها موجب 25، وبعدين نطلع فوق نجيب السبليت تون. هنا عندك الهايلايتس وهنا عندك الشادوز. هنا الاتش والاس بتاع الهايلايتس. نبدأ بالاتش، نخلي الاتش 200، 37 مع الساتوريشن 47. ننزل تحت الشادوز، هنخلي الاتش تحت 7، نخلي الاتش هنا ب37 والاس ب32. نيجي للبالانس هنا هنخليها سالب 15 وندوس دن. نشوف الصورة بتاعتنا بيفور وافتر. نيجي بعد كده ناخد كوبي للسيتنجز او الاعدادات ونسيب التولز زي ما هي كده، ندوس صح. نرجع من هنا نشوف الصور دي ازاي تطبق عليها نفس التون اللي انت عملته على الصورة اللي فاتت. نفتح الصورة دي، هندوس على الثلاث نقط، ننزل تحت هندوس بيست بيفور وافتر.